السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الظروف وانتم كتشاهدوا الفيديو. اليوم بغيت نشارك معكم هذه الحلوة اللي سهلة مهله اقتصادية، كتجي من اروع ما يكون، كتجي لذيذة بزاف، كتجي هشيشه كتذوب في اليد قبل الفم. هانتوما ومرحبا بكم في القناة ديالي شيوات مع عزيزه، وكنشكر بزاف الناس اللي دخلوا لعندي، كنقول لكم مرحبا بكم على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم اللي خطيكم، الله يحفظكم، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. ايوا صافي، هذه هي الحلوة ديالي، هي كيفاش جات، كتجي واعرة. دوزو المقادير وطريقه التحضير. عندي نص كاس ديال الشنجلان اللي منقي ومحمر، محمر مزيان. عندي نص كاس ديال السكر glacé، وعندي كاس ديال الزيت المائدة، زيت الرومية، وعندي sachet ديال ال vanille، وعندي خمارة ديال 8 غرام، طحين على حسب الخليط. هانتوما وصافي. كنجيب هذا الاناء هانتوما وكندير فيه شوية د الملحة، غير قبيصه. هانتوما كنزيد هذا كاس ديال الزيت، الكاس اللي كنعبر به بعبر كاس ديال العنبه. كندير هاد نص كاس ديال السكر glacé، كنزيد هاد ال sachet ديال ال vanille. نتوما يمكن لكم تحكوا ليمونه ولا حمضه، يمكن لكم تنسموه باش ما بغيتو. وصافي كنخلط هاد الزيت والسكر مزيان مزيان حتى كيذوب ليا داك السكر بهذا الشكل هذا. وصافي ملي كنخلطو مزيان كنزيد عليه هاد الجنجلان. نتوما يمكن لكم تزيدوا حتى الكاوكاو مهرمش ولا اللوز مهرمش، حتى هما يكونوا محمرين ومهرمشين، راه كيجيو واعرين في هاد الحلوة هادي. وصافي كنزيد واحد الكاس ديال الطحين، طحين الرطاب اللي مغربل، وهذا الكاس اللي كنعبر به بعبر كاس ديال العنبه. هانتوما المقادير راه مضبوطة. وكنزيد هاد الخماره هادي ديال 8 غرام، كندير وحده وكنبقى نخلط هكا مزيان مزيان حتى كنحصل على القوام اللي بغيت. هاد الحلوة راه كتوجد في 10 دقائق، راه دغيا كتوجد مع اتاي ولا القهوة. هانتوما كنزيد هاد نص كاس، هذاك نص كاس كنبقى نزيد منه هكا بشوية بشوية. كندير هاد نص كاس كامل. هانتوما هاد العجينة هزت ليا 2 كيسان ونص ديال الطحين. وصافي كنبقى نخلطها هكا مزيان مزيان. حتى كتبقى تجمع ليا بهذا الشكل هذا. وصافي كنجمعها بهذا الشكل وكنخليها ترتاح غير شي شوية. في هاد الوقيته الفران راه عندي كيسخون، كندخلو ليه الحلوة ديالنا وهو سخون، كنشعلو من الفوق ومن التحت الفران ديال الغاز. ملي كندخل الحلوة ديالي كنطفيلو من التحت ونخليه غير من الفوق على عافية مهيله. وصافي كنكورها بهذا الشكل هذا. هانتوما كنبقى نكور هاد الحلوة هكا. وصافي ملي كنكورها هكا كاملة بهذا الشكل كندخلها الفران. هانتوما انا راه درت غير شوية، وانتم الا بغيتو تضاعفوا المقادير ضاعفوها. وصافي هذه الحلوة ديالي من بعد ما طابت. انايا دخلتها الفران كان باقي ما سخنش مزيان، ما تفقعتش بزاف، ولكن واخا هكاك بغيت نشاركها معكم. هانتوما خليو الفران حتى يسخن مزيان وعاد دخلوا الحلوة ديالكم. دابا ان شاء الله نشاركها معكم مرة اخرى. وصافي هانتوما راه كتجي شيشة، كتجي فنه، كتجي واعرة طريف. وشكرا لكم بزاف. كنتمنى الفيديو هذا يعجبكم، كنتمنى تتبعوه معايا.